بدي الحقيقة وبس، مو طالب أكتر. بتعرف هالشي ما هيك؟ كالعادة أنت معك وقت للساعة 8 المساء. إذا عرفنا مين بيكون ممتاز، بس للأسف إذا ما عرفنا مين الفاعل رح أضطر موت 10 منهم. لك احكي بقى، نحن شو قلنا بقى؟ احكي احكي الله يوفقك رشيد، احكي يلا. ليش ما عم تقول مين؟ رشيد قول أي شيء. يلا احكي ليش.